السلام حبيباتي، ان شاء الله تكونوا كاع بخير، بالف خير. اليوم جينا للصاد مدي جديدة مدي جديدة اللي جاية في ماريكان، يبيعوا هنا كلشي كيما وهران، ها صوالح ال chinois، les mexicains، كلشي مخلط. تبعوا معايا تبوا تشوفوا شي يبيعوا. هذا الحانوت تاع les mexicains يبيعوا غير صوالحهم. يبيعوا كاع الصوالح هنا، يبيعوا القش. كل واحد وشحات، كاين اللي يبيعوا القش، كاين اللي يبيعوا فاتي، هادو شنابر، كل واحد وشه. هنا كتريه les mexicains. منا les jouets تاع الصغار. يبيعوا القش. هذا هنا يبيع مفاتيح، اللي خصه مفتاح قديم يجي يديه منه. وهادو الصوالح هنا كالفخار والراف بيه كيسانه تاوعنا، يبيعوا هادو دبوا فيهم. انا نقطع لكم على الفيديو على جال الريح راه باش ما تسمعوش الحس. يبيعوا هنا شويات. هنا تاني يبيعوا القش تاع الصغار. هنا يبيعوا les bottes. ديجي هاي عجلة كبيرة خشني فيه manège، راهم يلعبوا. فكرتو هنا، شا تفكرت؟ غادي نفكركم بحاجة كنا صغار نشرو هادو. شفتوهم؟ يبيعوا كلشي، يبيعوا les jouets، يبيعوا. عجبها هذا راهي جاية تشوفه. It got on buttons. شفتهم؟ كاين حتى هذا. بو تاع western 75 تاع les mexicains. Spécial تاعها. هادو cuir نيشان شي تاع زعاقه. هنا زعما واحد خصها مفتاح، خصها هكا عفسه، يقدر يجي يشري منا. كاين اللي يبيعوا صوالح جدد وكاين اللي يبيعوا صوالح خادمين. كيما انا شريت زوج تاع الكوفيرتات كبار جدد بهم بورساتهم. This. كيما هادو هنايا الفيستات بهم بالتيكيات تاعهم. هنا كاين الخضرة. طوماطيس. هذا من عطلة كيما تاعنا ولا لا؟ يجي احمر، هذا يجي موف. يبيع الفلفله مشوية، راهم يشووا فيها، راني شم فيها. هاي لا تحط فيها هنا. Pásale, pásale, roast chili, roast chili. Chili? Just Yeah, roast chili. It's spicy? No, that one is mayo. I come in the spicy. No, I don't want spicy. That one is mayo. It's really good taste, that one. It's little hot. How much? 1 for 5, 2 for 8, or you take it special today, 3 back for $10. تهضر معانا بالاسبانيولية. ها شفت قلت لك، قالت لك 3 ب10. How many? شريت عليها الفلفلة 3 شكاير ب10 دولار. 3 راحت تجيب الصرف، عطيتها 50 راحت تجيب الصرف. ها ولا هذا تاني جاب الحار، هذه حارة. That one is spicy, yeah? Yeah. هذه الجوية، حنا دينا normal، خاطر هذه حارة بزاف تاعهم. Les Mexicains يبغوا الماكلة الحارة. Here you change. Thank you. You're welcome, thank you. حار شكاير تاع الجوية حارة، هذا الودنين يطردقوا. خطرة دقتها ما زدتش. يموتوا على الحار. هادو الحراوك، تحيا الحراوك تاعنا. قرفة. ايدين تاع قرفة. هذه تاني تبيع الهيالة فلفلة تاني مشوية. فلفلة مشوية الحار، تبيع كاع الخضرة، تبيع الفول. ها راه الفول. دايرين هذا هنايا ديكور، هنايا يقيسوا الدراهم. ها حنا نقولوا يقيسوا 3000 2000 قيسوهم. ها كي يلقوا هكا الماء الصغار يقيسوا الدراهم. هما اللي قلت لكم كوفيتات يكونوا جدد كيما هادو. ها جدد هنا جديد. حنا شرينا زوج كبار. هذا هنا كبير بزاف. هذا هنا يبيع النواظر. هذا هنا يبيع السيكان كراطيب. جينا يبغوا ليق يلعبوا شوية، عياو من التدوار. Alright, sweetie. I'm going to follow you, okay? Let's go fast. جايك شغل تاع بكري قديمة. كاين من العجلة الكبيرة، كاين هادو dragon، راه وين dragon هذاك شغل جاي تاع كبار ماشي تاع صغار، يخوف شوية. قالك نلعبوا فيه هادي، هيا وركبي معانا. ركبت، هيا غادي نلعبوا شوية نتفكروا. وكان الدوخه تحكمني من هادو، ما نبغيش نركب فيهم. غادي نسيب. That's like a pool. That's it. You remember the pool? It's like غادي ندوخكم شوية، غير سمحوا لي والله لا دوخ. Okay, I'm going to sleep. صحيح حبست. راهي تولي ما شاريه داك ما نكره، والله لا داك ما نكره. شتو كي دوخوني، ركبي معانا ركبي معانا دوخوني. وانا من زمان بيني وبين المانيا، يعني في بالك 4 سنين ولا ما ركبتلاش، ملي كنا نجو نروحو لوهران نركبو. Look up. يعني يركبوا فيه هادي، قلت لهم انا ما نركبش، صاي دوختني هذيك السفر. غادي يركبوا هنا وحدهم، هذه تاني دوخ شوية، عجبتهم. قال لك والو نركبوا فيه، قالوا لي ركبي، قلت لهم لا صاي ما نركبش، ضغط يا ريا. غرام غير هما كانوا يلعبوا وحبست. والو ما يخافوش. خافوا غير راهم قاعدين صابرين. راهم ميتين بالخوف. كما راكم تشوفوا خواتاتي، لعبنا دورنا، و هذه غادي تكون النهاية تاع الفيديو، لاخاطش بغاو غير اللي يلعبوا. وانا déjà صورت لكم هكا شوية يلعبوا. هذه هي، ان شاء الله يعجبكم الفيديو وما تنسوناش تبارطاجوا، like. كنتوا معايا حوستوا في السوق تاعنا دي جديده. تهلوا في رواحكم اخواتاتي، ونتلاقوا في فيديو جديد ان شاء الله. Bye.